قلت لك اسيدي هاد اختنا شعوري والعرب كلهم يتقاتلوا عشان اكون بنت بلدهم، وهي دايرة في ال profil ديالها لكن دمي سعودي وعرقي جزائري. تنشوفوا. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make it. صراحة سعادة السعودية وسعادة الجزائر بيك، فهمتيني، مكنحسدوهمش ولكن سعادتهم بيك صراحة. و اخواننا الجزائريين، اخواننا السواعدة، سعداتكم بهاد الاخت هادي. والنهاية ديال القتال اللي تقاتلوا العرب في الاخير صدقات ديال السعودية وديال الجزائر، ما عندنا ما نديرو، تقاتلنا عليها، تقاتلنا عليها حنا جميع العرب، سوريا، ليبيا، السودان، مصر، وفي الاخير طلعت السعودية وعرقها جزائري. ما عندنا ما نديرو، خصنا نتقبلوا النتيجة بكل روح رياضيه. وحنايا وانا كمغربي ونيابه على الشعب المغربي كنقول لكم بلي راه حنا تقبلنا النتيجة وحنا راضيين بالنتيجة وما نقدروا نزيدوا حتى كلمة واحدة اخرى. هادشي اللي كاين. سالين.